يحلم وقلبه يتمنى، كاين اللي يروح لحلمه واحيانا كاين اللي حلمه يجي له. التكنولوجيا تقرب المسافات وساعات تقدر تحقق الامنيات. في هذا البرنامج راح نحاول نحقق أمنية أطفال يلاقيوا صعوبات صحية أو اجتماعية اللي تحط حدود لأحلامهم. راح نعيشوهم تجربة مختلفة ونهديو لهم رحلة إلى عالم الخيال. صهيب أهلا، ça va؟ عجبك الألوان؟ وش عجبك في الألوان؟ عجبك اللون الأخضر؟ تحب الأخضر؟ وش من اللون اللي تحبه؟ تحب الأصفر ثاني؟ الأسود. علاش تحب الأسود؟ الأسود والأحمر. الأسود والأحمر، كاع الألوان شابين ياك؟ صح، الأخضر شباب، الأصفر، الأزرق، كامل كيما هاد الألوان. شوف شحال عندنا حنا الألوان، شفت؟ قول لي صهيب شحال في عمرك؟ عاوني، normalement مانيش غالطة 12 صح؟ 10 زائد 2، لا لا كتر ولا أقل؟ شحال؟ 12. مقبل قلت لي 12 صح؟ أنا شافية، شفت أنا parce que حنولي صديقتك صافي، أنا شافية bien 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 ملي قلت لي 12. ترسم لي كاش حاجة إلا حبيت نولو أصدقاء. واش نعطيك لون؟ واش تحب؟ نعطيك هذا أزرق feutre، نحن نعاونك هاك voilà. واش راح ترسم لي؟ قول لي. هي حلزون. حلزون؟ حلزون صغير هذا ولا حلزون كبير؟ كبير. كبير. برافو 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 برافو. عييت parce que عبالك علاش عييت؟ parce que رسمتو مليح ولونتو مليح ومن قلبك صح؟ حبيت تعطيه لنا هديه لينا، درت لنا كوكب الارض، درت لنا حلزون وخوه واحد اخر حلزون وهلال، ودرت لنا خفاش. لو كان نقول لك نقدروا نشوفوا الفضاء واش تقول لي؟ امني نوريك واحد الحاجة وقول لي. شوف وهذا وشنو صهيب؟ كوكب الأرض. كوكب الأرض. مين أنا نشوفه كوكب الأرض صهيب؟ الفضاء. أنت راك تشوف فيها وأنا جاتني فكرة، لو كان نقول لك بلي عندنا مفاجأة ليك وندوك تشوف الفضاء واش تقول؟ هيا معايا نروح نشوفوها مليح. جي يلا. أحب فضاء كبير بزاف، أحبكم بزاف.